حتى إذا أتوا على وادي قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم حتى إذا أتوا على وادي النمل قالت نملة يا أيها النمل ادخلوا مساكنكم لا يحطمنكم سليمان وجنوده. لا يحطمنكم سليمان وجنوده وهم لا يشعرون. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي. وأن أعمل صالحا ترضاه وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين.
فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك. فتبسم ضاحكا من قولها وقال رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير وتفقد الطير فقال ما لي لا وتفقد الطير وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين. وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. وتفقد الطير فقال ما لي لا أرى الهدهد أم كان من الغائبين.
رب أوزعني أن أشكر نعمتك التي أنعمت علي وعلى والدي وأن أعمل صالحا ترضاه. اذكر الله. وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين. نعم. يا وتفقد الطير فقال ما لي لا ايه الحلاوه دي يا عم؟ وأدخلني برحمتك في عبادك الصالحين وتفقد الطير فقال ما لي الله يرضى عليك يا عم.